شو بك؟ لك 10 دقايق صافي. ما تحكي، لك انت ما تحكي، انا خليني عم بتامل هيك الجمال الطبيعي، العفوية. لك بتعرفي رولا، انا ما بحب التصنع. ولا اكره علي الشخص اذا كان رجال او مرة انه يتصنع بتصرفاته، حتى بهي هاي قصص التجميل وما التجميل. هول اللي بيكبروا شفاف واللي بيعملوا بوتوكس واللي بيعملوا مناخير واللي بكرههم. انا بحب الجمال على طبيعته، بحب كما خلقتني يا رب، لانه الحلو قد ما كبر بيزيد جمال. يعني انه شو الواحد يلعب بحاله ويعمل بحاله ويشيل بحاله؟ ما اصلا بصير الواحد منه على طبيعته، بصير fake. بعرف، ما هيدا اللي بكرهه، هيدا اللي ما بحبه، هيدا اللي ما بطيقه. انا بحب مثل ما انا، ليكي ما احلاني، ليكي انا عن جد. أنا انت اللي بده اياني يجي لعندي، اللي ما بده اياني ما يجي. معك حق. في احلى مني هيك لما بيكون الواحد شو بك؟ مثل ما هيك، ليكي ليكي، طلع فيه، طلع فيه في لا عن جد صراحة هيدا اللي كان بدي اقول لك اياه، انه اللي حبيته فيك طبيعيتك وقد ايه انت هيك حدا، يعني عن جد. هلا صار في كثير شباب كمان بيعملوا بوتوكس وبيعملوا حالهم. بعرف، بكرههم بكرههم انا، كل هاي القصص التصنع والزيادة بكرههم. بس ما بعرف، لحظة صغيرة بس. شو بك؟ مدري شو فتلي بعيني هون. ايه؟ لحظة صغيرة بس، عفوا ما تواخذيني. يمكن طب خليك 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 مثل ما انت، لحظة، خليك مثل ما انت، مثل ما انت. فرجيني لحظة، خليك. شعرها ما هي؟ شعرها هاي. انفخت. ولو؟ سقعت اول AC او ليك؟ لا اي اول AC وما عندك شعر؟ يي العمى بقلبك، قلنا لك انفخي، قلنا لك اعصفي. العمى بقلبي انا على طبيعتك. لا كثير العمى نفختك رياح خمسينية. لمين هذا كبكوب الشوكو؟ لا لا معلم نوال. يخرب بيتكم.